السنة بيان للقرآن الكريم، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليه. إذا أنت تبين. الرسول صلى الله عليه وسلم وظيفته البيان. عندما نقول وظيفة الرسول صلى الله عليه وسلم البيان، فينبغي أن يظهر في هذا الله في لفظ البيان ماذا؟ المعنى الذي يفيد بأن السنة النبوية تضيف أشياء جديدة للقرآن الكريم، وهي أنها تكشف عن معاني الخطاب القرآني. ولذلك قال العلماء في حد البيان، قالوا البيان هو الكشف والظهور، وهناك من قال الإظهار. هناك من قال بأن البيان هو كذلك الإظهار. الكشف والظهور هذا في اللغة. بما معنى ذلك؟ عندما نقول وظيفة الرسول صلى الله عليه وسلم البيان، معنى ذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم قد قام بوظيفة ماذا؟ الكشف والإظهار لأي شيء؟ لأحكام القرآن الكريم التي كانت في الأصل غير. إذا بك نقول الكشف والظهور، هل كانت قبل فعل الرسول صلى الله عليه وسلم مكشوفة؟ هل كانت ظاهرة؟ إذا هذا هو معنى الكشف والظهور. وفي الاصطلاح قالوا البيان هو إخراج، نحن نفهم البيان، إخراج الشيء من حيز الإشكال إلى حيز التجلي والوضوح. هذا هو معنى البيان عند الأصوليين، إخراج الشيء من حيز الإشكال إلى حيز التجلي والوضوح. إذا كان معنى البيان هو إخراج، معنى ذلك أن وظيفة الرسول صلى الله عليه وسلم هو أنه أخرج لنا ماذا؟ القرآن الكريم من طور كان فيه بالنسبة للمسلم لا يستطيع. مثلا هل بالإمكان أن نتعبد الله تعالى بالآية الكريمة التي تقول لنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، أو في الماضي وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة؟ تتساءل ما معنى الإقامة؟ كيف أقيم الصلاة؟ كيف أعطي الزكاة؟ الذي فصل في مسألة الصلاة هل القرآن الكريم؟ فصلتها السنة النبوية. إذا فعل الرسول صلى الله عليه وسلم أخرج هذا الذي كان مجملا في القرآن الكريم أضحى مفصل. ولذلك كان صلى الله عليه وسلم يقول في شأن الصلاة: صلوا كما رأيتموني أصلي، في بيان أن السنة هنا ستكون هي ماذا؟ هي الأفعال التي كان يفعلها الرسول صلى الله عليه وسلم، طبعا بعد أن علمه جبريل عليه السلام كيفية أداء هذه الشعيرة. إذن كل ما يتعلق بكشف أحكام القرآن، سواء كان هذا النص مثلا مجملا يفصله القرآن الكريم، يفصله فعل النبي صلى الله عليه وسلم، أو تفصله السنة، أو كان الأمر مثلا مطلقا تقيده السنة النبوية، أو كان الأمر عاما أو النص عاما فتأتي السنة النبوية لتخصصه. فكان أن وظيفة الرسول صلى الله عليه وسلم باعتبار النص القرآني هي وظائف ثلاث. وظيفة تتعلق بمجملات القرآن. معنى المجملات هي بحال هذه الآية الكريمة. المجمل هو الذي لا يفهم معناه إلا بفعل مبين، ما يمكنش نفهمه. وهو المثال هو هذا اللي يعطينا. حتى في الحج مثلا، مناسك الحج: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق ليشهدوا. ولكن كيفاش هذا ذكر الله في الحج كيف سيكون؟ الرسول صلى الله عليه وسلم سيبين هذه المسألة. لماذا؟ بهذا الباب. إذا كان النص القرآني مجملا أي لا يمكن فهم معناه، فالرسول صلى الله عليه وسلم هو الذي كان يبينها. وهذه من وظائفه بوصفه نبيا رسولا. وما كان مطلقا، مثلا ملي يقول الله تعالى: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما، كيقولوا العلماء اليد راه ماشي هذه، اليد راه كل هذا يسمى يدا. إذا اليد تبدأ من الرأس والساعد والذراع، هذا كله يد.
الرسول صلى الله عليه وسلم بين موضع قطع اليد في حد السرقة، ما هو الغسل، لأن لما بين من الغسل تبين بأن مفهوم اليد الذي كان مطلقا في كل اليد أصبح مقيدا بهذا الموضع الذي فعله إلى. إذا هناك مثلا ما يتعلق كذلك بعمومات القرآن الكريم، قضية النص عاما، ومثلا في مسألة الوصية، يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. الوصية يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، ولكن الوصية ما كانتش معروفة. اللي خصص معنى الوصية وأن الوصية هي محدودة في ماذا؟ في ثلث المال وليس كل المال، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم سيقول الثلث والثلث كثير، لأن تدع ورثتك أغنياء خير من أن تدعهم عالة يتكففون الناس بما في أيديهم. معنى ذلك أن بيان مفهوم الوصية والمقدار ما كانش معروف، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم هو الذي بينه، وكثير من النصوص من هذا الخير. إذا هذه وظيفة تسمى في علاقة السنة بالقرآن ماذا تسمى؟ تسمى وظيفة البيان، والبيان هو إخراج الشيء من حيز الإشكال إلى حيز التجلي والوضوح، والتجلي والوضوح يتعلق بأخذ الأحكام من القرآن الكريم. إذا هذا موضوع العلماء. هناك من ناقش مسألة فيها نوع من الذكاء، وهي طبيعة العلاقة بين القرآن الكريم والسنة النبوية. فهناك مثلا الإمام الشافعي رحمه الله تعالى له نظر خاص في هذه العلاقة، يقول بأن القرآن الكريم دابا الآن إذا أردنا أن نعمل بالقرآن الكريم هل نستطيع مثلا في مجمل القرآن، في مطلق القرآن، في عمومات القرآن؟ لا يمكن للمسلم أن يتعبد الله تعالى لا بالمطلق ولا بالمجمل ولا بهذا، لأن هذا كلام عام. إذا وظيفة الرسول صلى الله عليه وسلم هي هذا البيان. ماذا قال الشافعي؟ قال الأصل عندنا كتاب وسنة، وجعل الواو بين كتاب وسنة واو الجمع وليس واو الترتيب، بمعنى الواو عندها جوج المعنى، قد تفيد الجمع مطلق الجمع، جاء أحمد وعلي ويفيد أنهم دخلا معا، وتفيد جاء أحمد وعلي تفيد بأن أحمد جاء أولا وعلي جاء ثانيا. التي تفيد الإمام الشافعي لا يأخذ بأن السنة النبوية تأتي في مرتبة ثانية بعد القرآن الكريم. لماذا؟ عندهم واحد القاعدة، قالوا بأن حاجة القرآن الكريم للسنة النبوية هي أكثر من حاجة السنة النبوية للقرآن الكريم. وشهمنا هذا الذي يحتاج إلى الآخر من هو؟ هل القرآن الكريم أم السنة النبوية؟ السنة النبوية تحتاج إلى القرآن الكريم من حيث ماذا؟ من حيث أن القرآن الكريم يشهد للرسول صلى الله عليه وسلم بأنه نبي مرسل، باش كياخذ الشرعية أنه نبي بالقرآن الكريم برسالة القرآن. ولكن معرفة الناس بتفصيلات القرآن، بتعبدات القرآن، بأحكام القرآن، هذا يحتاج إلى ماذا؟ إلى السنة النبوية. ولذلك قالوا إن حاجة القرآن الكريم إلى السنة النبوية هي أكثر وأعظم من حاجة السنة النبوية إلى القرآن الكريم، ولذلك جعلهما في مرتبة واحدة. وكأننا إذا بغينا نتكلموا، وهذا في العمق هو تعبير القرآن، لأن الوحي